لانش بوكس تاني يوم مدرسه لابني، ويلا بينا نعمل لانش بوكس خفيف وسهل ومفيش فيه اي حاجه خالص. اول حاجه هو بيحب المكرونه قوي، فطبعا هعمل له طلبه. هنحط مكرونه سخنه كده وزي القشطه. المكرونه دي لسه معموله طازه عشان تبقوا عارفين يعني. كده نحط بقى عشان احنا كده هنقعد كتير. احنا وقعنا، هنشيل الرخامه نضيفه. حاسه ان كده قليل، هحط شويه كمان. احنا المره اللي فاتت حطينا فراخ، المره دي مش هنحط فراخ. ليه؟ خلاص مش عشان ما ياخدش عليها بقى. تمام. هنحط ايه؟ هنعمل بيض. بصوا سلقت 3 بيضات هقشرهم واجيلكم. خلاص قشرت البيض، هحط بس شويه مكرونه. حاسه ايه ان اللانش بوكس فاضي، فاهميني؟ مش هنكتفي بالثلاث بيضات بس، هنحط بقى ايه هقول لكم انا. هنحط شويه بتنجان كده كنت انا محمراهم، حته فلفل كده عشان لو حب ايه يبلع الاكل يعني، حبه صغيرين. بصوا يا جماعه هو مثلثات كده كده. خلاص اللانش بوكس ان شاء الله المره دي هيتقفل. اهم حاجه الاكل سخن، الاكل سخن مش اي كلام. هنحط بقى هنا شويه طماطم كده، على شويه خيار وشويه بنجر مقطعاهم كده، وشويه جزر برضو حاجات صحيه، فاهميني؟ ما ينفعش كده يا جماعه، لازم حاجات صحيه. طبعا انتوا عارفين البنجر مفيد قد ايه، والجزر عشان عينيهم، عشان طبعا ماسكهم للموبايلات والحاجات دي. هغطي بقى كده كده. خلاص بصوا بقى مفيش اسهل من كده ولا ابسط من كده. هدلق له بقى شويه عصير كده حلوين برتقان عاملينهم عشان خاطر البرد اللي عنده يروح، مش كتير. تمام كده. وطبعا هحط له الميه بتاعته برده وكل حاجه. اخر حاجه بقى عشان يحلي بيها هجيبها من الفرن دلوقتي، برده حاجه مفيده جدا ليهم على فكره، يعني حاجه من الاخر. دي لسه طالعه حالا من الفرن، هقسمها كده بالسكينه بطاطايه. انا شاويه 2 عشان خاطر هحط له ال2 بصراحه، عشان خاطر لو حد من صحابه حب يخمس معاه ياكل معاه. كده خلصنا. انت عايز بطاطا انت بتحبها، في واحده في الفرن تانية كبيره برده. كده البطاطا هحط ال2 هقسمهم بس كده واحطهم في كيسه او في اي برده لانش بوكس صغنون، علشان خاطر كده خلصنا الاكل. لا دي مش مستويه، ده اللي مستوي. كده خلاص خلصت اللانش بوكس. سخن قوي. كده خلاص خلصنا اللانش بوكس بتاعنا وجهزنا كل حاجه. عايزه اقول لكم البطاطا دي مفيده جدا ومهمه جدا للاولاد. لانش بوكس سريع وسهل ومفيش فيه اي حاجه خالص. يلا باي باي.